السلام عليكم خوتي، حبابي، توحشناكم، حباباتي، كلشي. المهم كلشي من الطرف، تعرف هاد القضية ديال من الطرف من الطرف. المهم حتى كنت دايز من هنا، كنت دايز بحال هكا وانا نوقف، قلت اجي اجي، علاش ما كنلوحش للدراري فيديوهات، ما كنلوحش المتابعين الاعزاء، اعزائتي الكرام، اعزائي الكرام، ما كنلوحش لكم فيديوهات بزاف. مني نهار نلوح كنلوح شي حاجة مفيده، بنادم يستافد ويدبر على راسو، ومنها راه كنعطيوكم معلومات زوينين. عارف انا بزاف ديال بنادم غادي يكون سابقني في هذه المعلومه، ولكن كنحاولوا مرة مرة نطوروا شوية من اساليب ديال كيفية الخروج من البلاد زعما. المهم حتى كنت دايز من هنايا، قال لي واحد الراس عاون الدراري بشي لعيبة زوينة اللي يقدروا يستافدوا منها، يخرجوا يدبروا على راسهم، يقلبوا على شي مراة يتزوجوا بها. اللعيبات راكم عارفين اخوتي نتوما، حنا القناة ديالنا هذه راه خاصة غير بالناس بالهجرة، شي حاجة خاصة بالهجرة، يعني بنادم يستافد منها وصافي. يعني بغى يسول شي حاجة راه غادي يسولني، بغى شي حاجة يعرفها راه غادي يصيفط ليا في انستغرام، ومنها راه كتعطيونا نتوما الا بانت لكم شي حاجة مفيدة نقدر ندوي عليها ولا نقدر نمشي نصورها ولا شي لعيبة، كتبوها لي في كومونتيرات. وكنتمنى انكم تكتبوا لي في كومونتيرات بزاف ديال الحوايج باش حنا نستنبطوا المواضيع باش نحطوهم في اليوتيوب يكونوا مزيانين. اللي باغي لهم جمهور، باغي لهم الجمهور الكريم، المتتبعين الاعزاء. المهم راكم الله تا خوتي، وكنتمنى لكم ان شاء الله كاملين طلعوا، كنتمنى لكم كاملين طلعوا للغربه لاوروبا، وكنتمنى من قلبي الخالص انكم كلكم دبروا على راسكم وتجيو بطريقة سهلة. ما بغيناش لكم التكرفيس كما دوزنا حنايا، دوزنا من تركيا واليونان وداك الشيء تكرفيس صراحة، ولكن واخا كتوصل كتنسى داك الشيء. المهم هذيك القصة بوحدها. المهم خوتي اليوم كاين واحد الدراري كيقول لك ها كيقلب لينا على شي application وكذا، منين ندبروا على الساطات نتزوجوا نطلعوا. هادي كاين les applications وكاين الطرق الاولى العادية، غير هو بنادم خصو يخدم شوية الذكاء. الا خدمتي الذكاء ديالك راه توصل فين ما بغيتي. كيفاش؟ كاين عندك الانستغرام، كاين عندك الفيسبوك. الانستغرام نخليه هو الاخر، وعندك الفيسبوك. نعطيك الطريقة الاولى. الطريقة الاولى هي انه خصك تمشي تقلب على شي بلاصة. كيقول لك الدراري حكا قلب شي مدينة، شي page ديال شي مدينة ولا شي لعيبة مشهورة، وكتمشي كتبقى تدخل لها les j'aime ديالها. هذه مزيانه، ولكن خصك انت شنو بغيتي تستهدف نتايا، حيت دوك les pages وداك الشيء كتلقى فيهم الدنيا مخلطه، كتلقى الدنيا مخلطه اكثرية بزاف. بعض المرات كتدخل شي تصويره كتقلب les j'aime ديالها كتلقى غير بولحيه، فهمتي؟ تلقى رجاله ولا لعيبات، وانت باغي تدبر على ساطا، ما عندكش الوقت فين تضيع تبقى تقلب انت بزاف. يعني خصك شنو كما قلنا، خصك الذكاء. يعني يكون عندك الذكاء غتمشي تستهدف شي باجات اللي كيكونوا كيتبعوهم غير الجنس اللطيف. ولا كنتي بنت تستهدفي الباجات اللي كيستاهلوا. المهم كنتمناوك تزوجي في الحالة شي واحد مسلم، ما بغيناش لك تزوجي بشي واحد ما فهمتي، يكون مسيحي، حيت المراة محرم عليها تزوج بشي مسيحي. المهم حنا كندوي على كيفية الخروج، على الخروج من المغرب، او لا كنتي جزائري خروج من الجزائر، ولا كنتي تونسي الخروج من تونس. المهم خوتي والله لا عزاز عليا، والطريقة هذه زوينة اللي نعطيك. يعني كيفاش غتمشي؟ نعطيك مثال كبير، مثال زوين اللي غادي يعجبك في هذه اللحظة هذه. انت اللي كتفرج فيا غادي تفرح. غتمشي غتقلب على، انا كنعرف هاد الباجات بزاف وفايت ليا شحال هادي فاش كنت في المغرب قبل ما نحرق، فايت كنت كنستعمل هاد الطريقة هذه. غتمشي اسيدي تقلب على شي page، بحال مثلا كاين عندك مغنيه سميتها سيلين ديون، وانا عارف، وانا كاين دابا هنا في اوروبا وعارف شنو كاين، يعني كاع الناس العيالات متبعينها وكيموتوا عليها، ديال بصح كيموتوا عليها. عطينا واحد القداسة ديال بزاف. لا في، ماشي غير في هنا في اوروبا، اسيا، ميريكان، امريكا اللاتينية، اي بلاد بغيتي تمشي ليها راه تمشي على الفيسبوك، غتبقى تقلب على الجروبات، غتكتب سيلين ديون، البلاد اللي بغيتي نتايا، انت مستهدف من بلاد نتايا، مستهدف مثلا باغي تمشي للسويد، سيلين ديون Swedish، ولا سيلين ديون امريكا، او لا سيلين ديون فرنسا، او لا تمشي لاسبانيا، ولا فيليبين، بغيتي تمشي للفيليبين سير الفيليبين. تبا وكتب، غتدخل دوك الجروبات، غت ajouter ال groupe، غدير joindre، غتدخل اضافه ولا ما عرفتش كيسميوها باللغة العربيه، غتدخل للجروبات، غتسناهم يقبلوك دغيا تيقبلوا. وهادوك الجروبات شبعانين عيالات، حنا كعارفنا حنايا الدراري تمايا في البلاد، فاش ما جا اللي جات بسم الله، اللي جات بسم الله، ما كاينش ديك صغر مني كبر مني، اللي جات بسم الله. انا نخرج من البلاد نمشي نصوفي راسي، نقلب على راسي شي خديمه مزيانه في اوروبا ولا شي لعيبة، هي هذا هو بلانا. هذوك الجروبات كتلقى فيهم هذوك ديال 40 عام، 45، 30. حنا l'âge ديالنا الدراري كحطا عليهم شوية، راه قراو تبارك الله تعالى ولا ما قراوش ولا، المهم على حسب ال niveau ديالك انت يتعلم شوية l'anglais وقلب على راسك مع دوك العيالات. هما تيكونوا باغينا مع من يدويو، كتلقاهم بزاف مكومونطين، بزاف دايرين j'aime. هي هذوك les fans ديالها هما اللي دايرين هذوك الجروبات، les fans ديال سيلين ديون هما اللي دايرين دوك الجروبات، وكيعجبهم الحال فيما لاحوا شي تصويره ديالها ولا هي مثلا لاحت شي تصويره جديدة تيبارطاجيوها في دوك الجروبات. كاين الخلق ديال الجروبات، راه السلامة. راه اش نقلب انا مثلا، راه مؤخرا قبل ما ندير هذا الفيديو راه قلبت لكم على شي جروبات، راه نحطهم لكم في الوصف، اللي بغى يهني راسو يدخل على الوصف يقلب شوية راه يلقاو حتى هو يقلب على راسو، ما تعولش ديما علي انا نعطيك شوية البديه وانت كمل من راسك. المهم راهم كتلوح شي تصويره شي وحده من دوك خوتنا ديال اللي متبعينا، كيلوحو كيبداو يكومونطيو بزاف وكيبداو يديروا j'aime. انت خونا خاصك تكون مريقل، تشوف شي وحده قال شي لعيبة مثلا شي حاجة زوينة خاصك تجاوبها بمنطقية بانك راك حتى معجب بديك سيلين ديون، واخا انت ما كتعرفهاش كاع، عمرك سمعتي ليها، هي اللي مغنيه في تيتانيك. المهم اش بغيت نقول لكم اخوتي، هاد المعلومة هادي راه زوينة الدراري واستافدوا منها، وماشي انا غير قلت لك هاد المعلومة غتحبس حدها وتبقى تجرب غير فيها. خاصك ديما تقلب على راسك وتطور راسك، يعني ديما تجيب تقلب الجديد، ما تعولش ديما على الناس يعطيوك المعلومة. والله تا اخوتي والله ما نكذب عليكم، حتى كنحاول كنقلب عليكم، نقلب على اي طريقه ذكية باش ان بنادم يخرج يدبر على راسو. كتشوفوني كنحط لكم les applications اللي كيكونوا محتاكرين. اخر application ترجعوا للفيديو اللي قبل من هذا، قديمة والله، اغلبية فيكم اللي كتفرج فيا ولا اللي تفرج في الفيديو اللي قبل راه ما كانش كيعرفها، والله ما كان يعرفها وهي قديمة. وزيد عليها الاخرى اللي قبل منها، قبل من الفيديو الاخر شا هو كان، هي شحال هادي حطيتها. المهم تقلبوا الفيديوهات هذيك ما كتطلعش في المغرب، وشحال من واحد قال لي راه ما تطلعش، وراه كان عطيتكم في الفيديو الاخر ال VPN، غترجعوا للفيديو اللي قبل من هذا غتلقاو ال VPN، خدموا به. لا طلعت لكم بسم الله، ما طلعتش لكم جرب VPN اخر، الله يجيب لكم التيسير. وهذا ما كان. ثاني الطريقة ديال الانستغرام ندوي على الانستغرام دابا بطريقة سهلة جدا، كلشي كيعرفها والدراري كاملين كيستعملوها. المهم انت مستهدف اي مدينة بغيتي، انت مستهدف باري، مستهدف بحال مثلا انا مستهدف باري، غنمشي لديك ال recherche غنكتب باري، غطلع ليا باري. انا نعطيك مثلا مثال باري، ولكن غنشرح لك دابا قبل ما ندخلوا لباري. اي مدينة مستهدفه غتكتب سميتها، ولا بلاد مستهدفه غتكتب سميتها. شوف انت اش كتعجبك، باغي تجي انت لالمانيا غتمشي تعزل تقلب في جوجل على شي بلاد في المانيا، في شي مدينة في المانيا، وتجي تكتبها في الانستغرام. يعني كتعجبك اسبانيا، تمشي تقلب على شي مدينة كتعجبك في اسبانيا باغي تطلع عليها ان شاء الله، وسير هكاك. في الطاليان ثاني هكاك، في السويد، في النرويج، راك غادي وان شاء الله كلشي. تلوح السناره بحال داك الصياد في البحر، كيلوح السناره كيبقى يتسنى. جاب الله هي هذيك، ما جابش كيقلب على طريقه ذكية باش انه يشد الحوته، السمكه. المهم غتمشي في الانستغرام، غتمشي لديك ال recherche وغتكتب مثلا باري. انا عطيتك مثلا مثال باري، هي اللي قريبه ليا اللي فيها انا. غتكتب باري، غدير recherche، غادي يطلعوا لك في داك ال recherche غادي يطلعوا لك واحد اللعيبات. المهم الهاشتاغ ديال باري واللعيبات ما فهمتش، ما بقيتش عاقل عليهم مزيان. المهم غتمشي انت الوحيدة راه كاينه دايرة هكا وسط منها نقطه، هذيك بحال localisation، فهمتي؟ هذيك المكان ديال باري فين كاين. غتدخل ليها غتلقى عليها، غتدخل ديك البلاصة هي الاخرى فيهم، غتلقاها مكتوب فيها باري، باري شي حاجه، هاشتاغ باري شي حاجه، هاشتاغ تا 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 تا. غتمشي تقلب انت وحده في هادو، قلبهم كاملين. ملي غتكليكي عليها اش غادي يعطيوك تاني؟ غادي يعطيوك اسيدي واحد جوج خانوات، جوج خانوات اللي كتشوف فيا انا هنا. مثلا هذا هو التليفون، كاينه خانه هنا وخانه هنا. هاد الخانة هنا كيعطيوك ال top ديال هذوك اللي يلاه لاحوا في هذيك المدينه، يلاه لاحوا التصاور فيهم التيتيز، فيهم اللي بغيت. المهم تصاور اي حاجه، القطاط، الكلاب، الله حاشاكم، اي حاجه. المهم هادوك ال top اقلب عليهم، قلب عليهم، حيت ال top كيكون عندهم ما فوق 200 j'aime، 300 j'aime، 1000 j'aime، 50000 j'aime. هما دوك هما ال top، ال top ديال هادوك اللي ما غاديش يجاوبوك. ما تمشيش لهاد هادوك اللي عندهم بزاف، يعني غتمشي حتى الاخرى اللي مكتوبة فيها récent. récent هما اللي الله، المهم داكشي فهمتي جديد، ولكن ما عندوش شعبيه، عاديين بحالي بحال الاخر بحال الاخر بحال الاخر. المهم غتمشي لهاديك ال partie اللي على اليمين، غتكليكي عليها وقلب على راسك، غتبقى تقلب، طلع طلع طلع، يبانو لك تصاور تيتيز ها كيدير في اي بلاصة بغيتي، تيتيز ها كيدير. غتمشي غتكليكي عليها، دير لها j'aime، تسنى تتقبلك. الغد اللي عاوتاني دير لها j'aime تصويره، دير لها commentaire. انت ماشي نقول نوريك كيفاش الطريقة ديال كيفاش تعنب، ماشي خوك راه التجارب ضروري مش كدوز من التجارب. المهم انا عارف الدراري كتشوفوا فيا كتكونوا كتعرفوا تهضروا مزيان، ولكن تعلموا l'anglais اخوتي. اللي ما كيعرفش l'anglais يتعلم لها، واللي كيعرف لها الله يزيدو وصافي. المهم ملي غدير لها j'aime، غتعاود دير لها j'aime على التصويره الاخرى، تعاود دير لها j'aime على التصويره الاخرى، وتريح، تبت، شد الارض، تسنى الغد ليه تاني. الا لاحت التصويره دير لها j'aime ودير لها commentaire. ال commentaire غتشوف على حساب البلاصة اللي فيها هي ولا على حساب شنو دايرة في راسها. مثلا عينها زرقين غتقول لها عينك تعجبوني. مثلا واقفة في شي طبيعة تقول لها عجبتني ديك الطبيعه، ما كرهتش تكون كنت تمايا وكذا، بالضحك، ودير لها شي émoticône. ضروري من les émoticônes، هذوك الريوسه اللي ديال كيضحكوا، هذوك الغميزه واللعيبات، استعملوهم في الكومونتيرات. المهم يعني غدير لك j'aime، تلوح التصويره الاخرى. انت راه ما كتلوحش غير شو هادشي اللي كنقول لك انا، راه ما كتطبقوش غير على وحده وتبقى مقابله وتسنى فيها، راه كتبقى تدخل 100 وحده. المهم تقلب على راسك، راك كتدخل عندك 100 وحده، يلاه تشد ثلاثة ولا جوج. ما ماشي ساهلين، كاين اللي ساهلين حيت هما كيدفعوا كبير شي وحدين، اكثرية الدريات. المهم كتسحب راسها زوينه، راه ماشي شي حاجه. هي في هنا في اوروبا راه كتبان لك انت زوينه، ولكن هي راه عادي، كتحس براسها عاديه. المهم ملي غدير ال commentaire تحس بها جاوباتك ولا دارت لك شي لعيبه. هما اغلبية كيجاوبوك ب émoticône ولا ميرسي ولا thank you. ولا غتعاود ملي تشوفها جاوباتك غتصيفط لها في message، غتصيفط لها في message. ما تصيفطش لها hi how are you وتسكت، صيفط لها message قول لها كنتمنى انك تكوني بخير وداركم مزيان وكذا، كنضحك معاك. المهم انت شوف الطريقة ديال كيفاش كتعرف تهضر. انا ما غاديش نبقى نقول لك انا ندخل لك، حيت ضروري كل واحد خصو يكون شوية عنده الذكاء. انا رجعنا عاوتاني للذكاء، الواحد يكون ذكي شويه، واحد يقلب على راسو. الطرق راه عطا الله الطرق، عطا الله باش تدوي، عطا الله كيفاش دير. الله يسهل عليكم اخوتي، ونتمنى كل شيء يسهل عليه ربي، ونتمنى كلكم تطلعوا. وكنتمنى انه اي واحد شاف هذا الفيديو يدير شي commentaire ولا شي حاجة بغى يستافد منها، بغى يعرفها، بغى ندير عليها فيديو الجاي ان شاء الله. و j'aime j'aime الدراري وبارطاجيو مع صحابكم باش يستافدوا وطلعوا كاملين. طلعوا هنا مزيانه الصحبة هنا، ملي كتكون هنا في الغربة راه ملي كيكون حداك شي صاحبك راه كتكون بحال في المغرب، ما كتحسش براسك في الغربه. كما انا حدايا واحد الدري صاحبي، عشنا في المغرب كاملين ولاد درب واحد. جيت هنايا، انا جيت حارق، هو جاب وراقيه، كنتلاقى معاه ديما العشره، الدوران، تسركيل. المهم كتحس براسك راك غريب. المهم اخوتي، اش بغيت نقول لكم؟ انستغرام ها هو، abonnez في الانستغرام اخوتي، abonnez، ديروا شي message. اللي بغى يجاوبني، يسولني على شي حاجه، يسولني في commentaire ات ولا في انستغرام، مرحبا، راه كنجاوب الدراري كاملين. ونتمنى كاملين تابونا في الانستغرام وفي la chaîne هنايا، وتهلاو لي فراسكم. فيديو جاي ان شاء الله، نشوفكم ساعة الخير، تشاو.